السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله يا ربي. الله يدخل عليكم رمضان إن شاء الله بالصحة والسلامة. مرحبا بكم معايا اليوم في وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله نقدم معكم بريوات ساهلين، يعني المكونات ديالهم بساط. تناخدو واحد نص كيلو ديال الكاوكاو، تنحمروه في الفران ونطحنوه، نطحنوه مزيان. هنايا تناخدو واحد زلافه ديال الجنجلان تا هو تنحمروه ونطحنوه، كلشي يكون مطحون مزيان. تنزيدو هنايا واحد نص زلافه ديال السكر glacé مع واحد sachet ديال ال vanille. صافي تنبسبسوهم مزيان. تنزيدو واحد جوج حتى 3 ديال المعالق ديال الزبدة اللي مذوبه، واحد البيض، واحد صفر ديال البيضة للتعليكه. تنبسبسوهم مزيان مزيان وتنجمعو كلشي بماء الزهر، تنجمعوهم بحال هكا حتى تتولي العجين ديالنا تلتصق باش تجينا بنينه ومعلكه. صافي تنكوروها كاملة بحال هكاك. هنايا تنقطع الورقة ديالي على هذا الشكل هذا. صافي هنا تنعبر بالصباع، تندير 3 ديال الصباع ونقطع تجيني هي هذيك. صافي تنقطعوها بحال هكا من بعد ما دهنا ليها الجوانب ديالها بالزيت باش يلاه تجي. مع ذلك تتبقى ديك اللي يابسة من الفوق تنحيدوها بالمقص. صافي تنستمروا بحال هكايا وتندهنوهم بزويته القرماشه باش تجينا البريوه ديالنا مقرمشه. انا راه مخدمه صافي. هنا تنطويوها بحال هكايا وتنحاولوا نعمروا الجنابات مزيان، تندخلوا فيهم الحشوه. صافي تنطويو ونزيروا الورقة ديالنا. صافي تنكملوهم كاملين فحال هكا. تنحاولوا دائما وحنا تندورو وحنا تنقادو باش تجينا على شكل مثلث والجناب عامرين. صافي هنا تنجيو نلصقو البريوه ديالنا. تنكونو هنا درنا في واحد الزليفه شوية ديال الطحين، شوية د الفورص مع شوية د الماء. صافي تنحاولوا ندخلوها بديك الجهة اللي تتكون دايرة، فين ما كانت شي جهة محلولة مزيان تنحاولوا نلصقوها. صافي تنكملوهم تنسفوهم في واحد الطاوه. انا تنخليهم ينشفوا مزيان، انا خليتهم باتوا حتى الصباح عاد قليتهم. صافي هنايا تنكونوا وجدنا العسل ديالنا والشبيكه فاش غادي تقطر لينا تنديروا الزيت تسخن مزيان، يعني ما تتسخنش فوق القياس وما تتبقاش باردة، يعني تبدا تسخن شوية تنحطو البريوات ديالنا يتقلاو ونبقاو نقلبو فيهم ونحركو فيهم مزيان باش يجيونا لون موحد. صافي هنايا ما تحمروا لينا، ما تخليهمش يتحمروا اكثر من القياس حيت مازال غادي يشربوا العسل باش يعطيهم اللون ديالهم. صافي هنا تنغطسوهم في العدس في العسل عفوا. صافي تنديرو القليه الثانية عاد تقلى بحال هكا تنساليو الكمية كاملة. صافي هنايا هو درتو في واحد البانيو اللي تيتسد. صافي تنخليهم يشربوا على الاقل واحد جوج ثلاثة ديال الساعات، تنخليهم تما حتى تيشربوا مزيان العسل. وصافي البريوات ديالنا هما واجدين، تيجيو معلكين ومقرمشين.